جوائز قيمة، منها للمركز الأول ليس شعر، في المركز الثاني سيشوار شعر نوع أول، في المركز الثالث والأخير رح يربح معانا سيشوار شعر نوع ثاني. أي جهاز بيطبق من معرض سنوريتا شام عليه حسم 20%. السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا فيكم فيديو جديد من أمام معرض سنوريتا شام. طبعا المعرض ما بضيع حدا، داخل عبارة مطلق تحت مشفى المطلق، بنفذ على الطرفين، الطرف اللي قبال ركن الحمصي والطرف الثاني اللي بيوديك على دوار الكرة الأرضية. طبعا المحل هون عامل عروضات على جميع الأصناف، عروضات خاصة حارقة مدمرة، وخصوصا لأصحاب الجهازات حسب 20%. بنرجع بنعيد ونكرر انه الموقع ما بيضيع حدا. نقطة أولى مقابل البس سنافر الأطفال، والنقطة الثانية مقابل معرض شادي. كل حب والاحترام ومنتابع. الظاهر مو مجهزين عرض واحد، مجهزين عدة عروض مثل ما انكم شايفين. هاي نقطة. النقطة الثانية، عند شرائك أي شيء من معرض سنوريتا شام راح تدخل معنا السحب على جوائز قيمة، منها للمركز الأول ليس شعر، في المركز الثاني سيشوار شعر نوع أول، في المركز الثالث والأخير راح يربح معانا سيشوار شعر نوع ثاني. بالنسبة للعرض الأول كريم مبيض وجه مع جسم، قبل العرض $1.50 وهلأ بس بدولار. أحمر شفاه فواكه، جميع الفواكه بدكم إياه على طلبكم، قبل العرض بدولار، الآن بشقد فقط بنصف دولار. نفخ شفايف قبل العرض بدولار وهلأ كمان بنص دولار. كمان نفخ شفايف نوع ثاني بدولار وهلأ قديش؟ بنص دولار. ايلاينر سمكة معروف، قبل العرض بدولار هلأ بس بنص دولار، حط لي اياه هون. كحل ماي ابيض قرن الغزال كمان معروف، قبل العرض بدولار هلأ بقديش؟ فقط بنص دولار. حمرة خدود مع اسفنجة، قبل العرض $1.50 هلأ بقديش؟ فقط بدولار. اخيرا وليس اخرا صبغة حواجب، قبل العرض $1.50 وهلأ بقديش؟ بدولار عمي. من معرض سنوريتا شام، اهلا وسهلا بالجميع. بنكمل في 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 كمان. بالنسبة لتجهيز العرائس، اي جهاز بيطبق من معرض سنوريتا شام عليه حسم 20%، كل ما تحتاجيه موجود هون. جهازك بس طبقتي او طبقتي جهازك يا حبيب قلبي عليه حسم 20%. شامبو في اشكال الوان منه، قبل العرض $2 هلا فقط $1.50. طبعا بنيجي للاكسسوار، عندك حلق، عندك حلق اكسسوار قبل العرض $1.50 هلا بقديش؟ بدولار. بدولار. طبعا برازيلي حبيبي، برازيلي. السوارة مع خاتم ذهب روسي قبل العرض $3.50 هلا بقديش؟ بس ب$2. من معرض سونيتا شام. بنتابع نيجي على العطورات، قبل العرض $1.50 هلا بقديش يا نسيم؟ بدولار. بدولار، بس بدولار. طبعا بما انه حكينا عن العطورات وحكينا في عنا جام خاص للعطورات، تعبئة وتطبيق جميع انواع العطورات وشي على كيفك، تمام؟ مع حسومات، لا تشغل بالك بالسعر. عروضات من هلا لعيد فطر المبارك، تمام؟ بنكمل. ساعات رجالية مع كستك حديد، طبعا قبل العرض قديش يا نسيم؟ $3، هلا بقديش؟ ب$2 فقط، تمام؟ بنجي عنا هون طوق مع 5 خواتم وحلق، قبل العرض بدولار هلا بنص دولار فقط. نيجي لهون كمان طوق مع حلق قديش؟ كان قبل العرض $2 هلا بدولار بس. صابون للوجه، للتنظيف، للبكتيريا، للشد، لما بعرف شو، قبل العرض ب$2.50 هلا بقديش يا نسيم؟ بدولار. بدولار حبيب. اهلا وسهلا فيكم بمعرض شام لتجهيزات الفتاة، كل ما تحتاجه المرأة الأنيقة. كل حب والاحترام من امام الكاميرا اخوكم ميار. لا تنسوا تزوروا المحل، واكدوا انه نحن من طرف ميار عشان الحسومات تكون افضل واكثر. سلام.